فهمتوا؟ قلت لكم والو. ندوش شهوده اي دوش، sinon نوريلكم شاه تاني دارت السمانه اللي فاتت، دارت عندها، بعتها عند ساره، بصح ما جات تلقى لها rendez-vous بالسيف. انا صاحبتي ولا غير لقات لي في رمضان، غير خدمت لي في الليل، شوفوا قعدنا حتى للسحور، بصح شهوده ما لقاتلهاش rendez-vous حتى السما، حتى ça fait 2 ولا 3 jours اللي راحت عندها دارته لها. انا درتو في رمضان. شوفوا شوفوا la brillance هنا، parce que كنت دايرة chouchou مقبله، كي كان مشمخ لي كنت دايرة chouchou، mais sinon شوفوا، يعني شوفوا اللي داروا عندها les soins كاع ما ندموش. وشنو il faut s'y prendre à l'avance، ما تروحوش عندها وتقول ها الزربي عرسي السمانه الجايه، عرسي ما على باليش وشنو. روحوا عندها من قبل، تشوف لكم شعركم، تشوف لكم واش لازم. c'est une personne اللي دير les soins sur mesure، تسمى كيما لازم لشعرك دير لك. c'est pas un seul soin اللي جاي في باطا وهي دير لنا لينا كامل كيف كيف. c'est des mélanges اللي هي ديرهم، فيهم les acides aminés، فيهم بزاف بزاف حاجات ملاح، d'accord.